بيتلون، مفروض يكون معاه ألوان. ما إيه، لا احنا هنلونه. تعالي بقى نفتح اللي بعده. ماشي. يلا بينا. يلا بقى اللي بعده لارا هتفتحه. ده تقيل ولا خفيف يا لارا؟ تقيل قوي. يلا بينا نفتح. يا ترى لارا هيطلع لها ايه المرة دي؟ منفوخ. امال فين بقى السبايك والفلوس والحاجات؟ ورينا يا لارا. يا ترى ده كمان مفيهوش حاجة ولا ايه؟ تعالي نجيب طبق. تعالي نجيب نفس الطبق تاني. فضي يا لولو. طلع مفيش. لا ده مفيهوش حاجة. خلاص. طب يلا بقى اللي بعده. هاتي واحد تاني يا لارا. رجعي ده ورا. يلا هاتلنا واحد تاني. استني انا هختار واحد. بس انا هختار انا وحظي. بصي ماما اختارت ده واحنا هنجربه معاك. يلا. مش عايز يتفتح جامد. اجمد يا لارا. قربي يا لارا تحت. قربي الكاميرا. مش عايز هو. طب تعالوا نعمله كده عشان يفتح. جامد يا لولو. اهو. يلا فتحناه. يلا ندخل بالكاميرا بقى نشوف جوه ايه. تعالي بقى نشوف. هنحط نفس الطبق. برضو مفيش ده هدية. كمان مفهوش هدية. يعني يلا بينا ناخد واحد تاني. ماشي يلا بينا. كده هنفتح بقى اللي بعده. احنا كده فتحنا 5 وده سادس واحد. يا رب بقى يطلع لنا فيه حاجة. هو منفوخ قوي وممكن نفتحه معاك. جامد يا لولو. عشان الادوار الجاية يوسف اللي هيفتح. لا قربي يا لارا. عايز يفتح اهو. اهو فتح. اهو. يا ترى بقى فيه ايه؟ قربي. ده فيه هدية. افتحي يا لارا. طلعيه. طلع نفس ارنب تاني. لا مش لا دي أرنب. قطة. قطة ومعاها خشب. اهو بصوا بقى. دي بقى معاها. افتحيها يا لولو. افتح. يلا بصوا. اقلبيها من قدام يا لارا. ايوه حطيها بقى كده. الله كيوت قوي. بصي دي المفروض هي بتثبتها من المفروض ايوه دي بتثبتها وبتخليها كده اهو. هي مش عايزة تثبت. دي كمان حلوة بصراحة عجبتني. يلا بينا بقى. لا سيبيها يا لارا عشان يشوفوها. لا سيبيها. مش